كملنا. نادرة هاي حل عينيك مالا. 1 2 تا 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 تا. شنو الدليل هذا الكل؟ في ماريا جالون باش نعطيوك sérum Luminéclat والكريم زاد Luminéclat، تستعملهم في الصباح وفي الليل باش تقعد ضاويه كيف ما تاو. صحة نادرة. ميرسي. صح. Alors بالحسن شنو نجمو نعملوا ال candidate نتاعنا نادرة؟ نحبوا نبدلوا لها ال look. اول حاجة نادرة مرحبا. مرحبا عسلامة. باش نعملوا coupe carrée خاطر هو tendance نتاع 2018 2019. Oui. Non, carré. ما تتفجعش نادرة، coupe carrée ça veut pas dire حاجة قصيرة، carré ça peut être sur des cheveux longs نستيوه juste، donc ça s'appelle toujours un carré، sauf que باش نتبعوا ال forme تاع وجهك نعملوا une légère inclinaison de 45 degrés باش تمشي مع la forme de votre visage. نادرة تعرف علاش غطيني في المراية؟ عليه؟ باش ما تشوفش ال coupe، وانتم زيد ماكم باش تشوفوا كان ال résultat final. Alors بالحسن شنو باش نعملوا couleur النادرة؟ النادرة باش نعملوا تفتيح بال méthode French balayage، c'est une nouvelle technique. خلينا نفتحوا الشعر avec une méthode طريقة naturelle. Donc c'est une nouvelle tendance. C'est une nouvelle tendance 2018-2019 وتخلينا le résultat très naturel. OK parfait، كيما تحب انت نادرة. نبداو؟ نبداو. من les racines حتى les pointes. Bon, et en plus تخليها قوية اكثر و plus souple وتعطي لمعة اكثر même. Donc قولي قداش نجم نستعمل من مرة؟ Donc باهي، هو de préférence تستعمل ال gamme الكل اللي فيها le shampoing، l'après-shampoing، le masque وبديل الزيت اللي هو هذا. اللي هو هذاك. Donc بديل الزيت هذا تستعملو قبل ال brushing هكاك باش تحافظ على شعرك السخانه نتاع ال séchoir، et même après ال brushing. Produit هذا بديل الزيت قبل ما دوش نجم تحطو في voilà تحطو في شعرك تخليه اي comme bain. Voilà باش نبدا نجرب انا شوية. باهي نجاوبك على سؤالك ساعة من الاول، قلت لي قداش من مرة تنجم تستعملو. تنجم تستعمل cette gamme 1 à 2 fois par semaine. Après l'application هذه نادرة، donc شعرك مش تعقلو كي باش تمس باش تلقى une texture satinée ولا ما عملتيش قبل. Donc ان شاء الله تكون satisfaite. يعني يعطي résultat. Oui, يعطي résultat immédiat. Merci سيلين. نجربو. نتصور cette gamme تمشي مع شعرها بالكدا. Shampoing, démêlant, masque وبديل الزيت. La gamme Elseve, huile extraordinaire نتاع L'Oréal، texture نتاعها onctueuse اما مش grasse، متكونين من 6 زيوت نتاع des fleurs يعطيو للشعر soin en profondeur و douceur في ال toucher. Brushing وتحضر نادرة بلون و coupe جدد tendance ومواتين وجهها. نجرة c'est bon حضرت؟ حاضرة. تحل شينيكا. دور دور دور. 1 2 ما تحلش. خلينا نزيدو نلعبوا لك شوية باعصابك ولا لا؟ لا هاي حل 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 حل. عجبك؟ عجبني على الاخر. تعب البارح فقنا بالنوم. يا باهي، شو عملت البارح؟ ايوا تعشيت و même pas خديت دوش ورقدت. صحة. يعطيك الصحة. في بالك باش نعملوا اليوم ولا؟ اي. باش نعمل؟ باش نعملوا séance yoga. Voilà, donc باش نعملوا une séance de yoga. يا c'est bon، حاضرة؟ Ça va، حاضرة. انا جبت لك tenue confortable، donc في ساعة امشي قوم البس وهاني نستنى فيك. صاي، قريت لي حسابي. يعني bien sûr. عايشك مروة. صحة. À tout à l'heure. تلبس نادرة sa tenue City Sport وتخلط على مروة للبحر. اليوم البنات عندهم rendez-vous مع هيفا ماتوسي، مدربة يوغا. اليوغا هو مجموعة من les exercices في التنفس، les postures وال méditation. اليوغا فلسفة كاملة، الهدف متاعها le bien-être physique و mental. راحة محتاجة لها نادرة ولازمة باش ترجع تحب روحها وتسبق الخير في حياتها وما تركز كان على الباهي. Alors, le yoga معناها l'union. On cherche l'union du corps physique, du mental et de l'esprit sur le plan individuel et on cherche l'union de l'âme individuelle avec l'âme universelle. Donc, tout ce qu'on va faire, ça va aboutir à cette belle union et cette belle harmonie. On va commencer par dégager l'énergie négative, tous les soucis, tous les blocages. ساعات حتى كي l'énergie ما نبدلوهاش وتبدا قاعدة، ça nous bloque sur notre chemin. ما تخليناش نقدمو. Donc باش نبداو بال nettoyage énergétique اللي هو avec la respiration et les postures. مرتاحين. Poussez le bassin vers le bas, allongez bien la colonne. نطول رقبتي. Les mains en Chin Mudra. Poussez index se touche. Cette posture pour la paix intérieure. ندور les paumes des mains vers le haut et fermez les yeux. يوغا مع هيفا ماتوسي عدت نادرة صبحية متاع راحة و méditation ونجمت أخيراً تتصالح مع روحها. وتوا نوع آخر متاع activité نحبوها الناس الكل، le shopping. في les magasins HA وين يستنى فينا زياد le styliste اللي باش يعلم نادرة تلبس وتحط روحها en valeur. زياد، عملنا sélection نتاع حوايج، كنا في ال magasin عملنا دوره باش نقيسوا على نادرة ال candidate نتاعنا، نشوفوا شنو يواتيها شنو ما يواتيهاش. اما قبل كل شيء لازمنا الحاجات اللي اخترناهم يمشيو مع ال morphologie نتاعها، هكا ولا لا؟ Donc حسب ما انا نعرف شوية وحسب ما شفت، elle a une morphologie en A. اللي قلته مش غلط، خاطر c'est typiquement la morphologie en A. كيما قاعدين نشوف les hanches نتاع نادرة اعلى شوية من اكتافها. النساء والبنات اللي يتفرجوا فينا ما تتفاجعوش، راهو c'est pas un défaut d'avoir une morphologie en A. D'ailleurs c'est la silhouette la plus répandue chez les femmes، كيما مثلا بيونسي، كيما جيلو، جينيفر لوبيز، ونعرفوهم معناتها. Donc ما تتفاجعوش، زيدون هوني زياد هوني باش يعلمكم، باش يعطيكم des astuces كيفاش تنجموا تلبسوا وقت اللي يبدا عندنا une morphologie en A. عندنا زوز نقاط مهمين. اول حاجة لازمنا نخدموا على ال partie haut، لازمها تتحط en valeur par rapport على ال bas، وال bas العكس complètement. Ah, d'accord. On doit rééquilibrer la silhouette. Exactement. Voilà. C'est tout à fait ça. بالنسبة لنادرة اليوم كما قاعدين نشوفوا، نادرة لازمها تلبس les bas اللي يكونوا relativement des couleurs classiques, des couleurs sombres, des couleurs foncées، والعكس في ال haut. On va attirer le regard vers le haut. هذاك اللي باش نشوفوه اليوم déjà في les articles اللي اخترناهم مع بعضنا اليوم والكل، bien sûr مع نادرة ال candidate المزيانه نتاعنا اليوم. Donc voilà. اش قالك نخليوها هي تختار وحدها ونشوفوا هي وين تعرف شنو ما تعرفش، ومن بعد انت تنصحها تقول لها علاش هذا غلط هذا صحيح، هكيكا تتعلم وحدها وحدها، خاطر يقول لك ما تتعلم الا ما تغلط. Exactement. Voilà, donc هيا نادرة ورينا. ورينا نادرة. نادرة اليوم داخله بقوه. اي بديت بالاحمر. عليه لي وحسب ما شفت captée شويه، لا captée en plus. هاي نقيسو. Oui. OK. نادرة كملت، c'est bon؟ Ça va مروه، c'est bon. هاي ورينا ترى. صحة. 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 هاي ثبت مليح باش تقول لي رايك. Alors اخترت هذوما على خاطر حبيت نبدل شويه. لقيت ال pull هذا ال rouge، en même temps حبيت نبدل ال couleur، يمشي مع ال pantalon noir و بصراحة ما انت تنجم توتر. انت اخترت ال pantalon noir خاطر سمعتنا بكري قلنا لك اللي انت لازم تمشي في les couleurs classiques و sombres. هكاك. انا سرويل عجبني surtout ال détail اللي من اللوطه، mis à part les boutons، معناتها مزيان برشا ال modèle، mais نحكي على الاحمر اللي من اللوطه، ما نعرفش كان شفت ولا كانها rappel. اي voilà، rappel لل pull. انا je trouve que ça reflète نادرة اللي من داخل c'est une femme rebelle, audacieuse. مش العباد الكل تنجم تلبس pull كله rouge، mais on a perdu نادرة وال haut اللي احنا قلنا باش نحطوه en valeur. Ça c'est haut. Si on parle bas, donc la couleur, ça c'est un bon choix pour moi. Mais en préférence, ما ننساوش اللي انت petit détail, donc en préférence à éviter genre les pantalons flair. Alors زيد نخليوها تزيد تجرب مرة أخرى ولا يزيها وتختار لها أنت؟ توا باش نختاروا لك، باش نوريوك كل حاجة علاش اخترناها لك pour mettre en valeur ta morphologie. OK. Donc زياد هذيا ال tenue اللي اخترتها اللي تمشي مع نادرة ومع ال morphologie نتاعها. Oui. Déjà انا les couleurs ياسر عجبوني من اللي كنا في ال magasin. Oui. ومن لوطا شنو نلبسو؟ تشين هذا. Voilà، تفضل. هاي ورينا ترى. في البنطلون ديما نحس روحي مرتاحة برشا. عجبتك ال coupe نتاع البنطلون؟ اي خاطر il est très bien coupé. Exactement, oui, exactement. اما انا مروه مانيش ك style نلبس برشا شوميزات، واحد ديما نحس روحي مانيش مرتاحه في les chemises. شنو تحب؟ Survêtement؟ لا. On est là pour changer les habitudes نتاعك اللي انت un survêtement وانت ديما تزرب. Donc voilà، باش نحكي لك هذه انت تعرف اللي هي c'est une chemise en crêpe، وانت حسيتك نسيت حاجه احنا قلناها من بكري يا مروه. اللي هي يمشي معاها les rayures horizontales. Exactement. Donc qu'est-ce qu'on va faire؟ شنو رايك يا مروه كان نجربوا الشميز نحطها في ال pantalon، parce que le pantalon c'est un pantalon taille haute, comme ça on va marquer la taille. Oui. يلا نجربوا. Voilà. وانت تعرف مروه شنو l'astuce اللي احنا en général نعملوها باش نعطيو une illusion genre que ساقين طويل؟ نعرف، oui. On va retrousser le pantalon, le bas du pantalon. Exactement. Voilà. هوني باش نظهروا لي الساق اطول. Exactement. Voilà, pour dégager les jambettes. Voilà. احنا توا باش نزيدوها donc la troisième pièce اللي هي une veste. D'accord. Donc une veste c'est juste pour accentuer les épaules comme ça, donc la silhouette elle est bonne. امورنا مريقله. Et tout est parfait. La veste. La dernière touche. Exactement. Donc, la touche finale. Ouais. Donc, comme ça, on a équilibré la silhouette. La silhouette, elle est bonne pour le moment. Mais tu crois pas qu'on dit هكا astuce صغرون؟ تحسش فما vide لهنا؟ Exactement. اي ceinture. اي وتولي حاضره باش تستقها وتخرج. Exactement. Déjà la veste, انا coup de cœur ال veste عجبتني. Le détail هذايا teddy coat يقولوا له كده كابوت. Ouais, bah ça c'est un perfecto genre aviateur. اما ال couleur عطاتها lumière. Exactement, on a opté pour des couleurs lumineuses pour illuminer sa teinte. Ça c'était l'objectif. كيما قاعدين نشوفوا les détails peau de mouton sur le col, les poignets et le bas نتاع perfecto. Les effets animaliers genre c'est encore du tendance. اخترنا معاها un sweat en molleton qui présente genre un portrait avec un dessin genre lyrique. Sympathique ouais, ce détail. Exactement, orné d'un accessoire en pompon. Et le bas, c'est un pantalon en jean, slim fit bien sûr, pour marquer ses formes et tout. Avec les détails des bandes sur les côtés, c'est juste pour allonger genre le bas. Ah, ال bande اللي على جنب الطاولة. Exactement. يا ريت احنا بكري نحكيو في ال silhouette en A, on doit utiliser genre des bandes horizontales باش نعرضوا شويه الاكتاف، في ال bas العكس. شنو رايك انت، شنو تحس؟ Ça va زياد، حس. فما changement تحس؟ Oui. Donc النهاية باش نختاروا الاولى ولا الثانية؟ الاولى لا الثانية، ça sera la surprise. اه Ouais. D'accord, ok, mais là ورينا surprise. Vas-y, يلا on y va. اخترنا la tenue du jour HA ومشينا توا لماركوس باش نختاروا la tenue pour le soir باش تلبسها نادرة باش تقابل راجلها. لازمتنا une belle tenue تحط نادرة en valeur. صحة. صحة حلوة. صحة صحة. تصور بلي bretelles تصور جاي خير non؟ لا لا، هي ما عندهاش معناتها كتفها ما نحنا on préfère حاجه pour dégager les épaules. فهمت. Donc je préfère بلاش. انت اش قولك ساعه؟ ما سالناش رايك. عجبتك؟ انت اللي اخترتها. Bon, عجبني فيها هذا. ال jupe. اوه صحة نادرة، صحة صحة. شفت مرة ال coupe قصيرة كيف جات حلوة. اي القماش زادة tissu baroque. On a camouflé les formes اللي في les hanches نتاع نادرة. عجبتني انا، عجبتني، مشيت مع ال morphologie نتاعها بالكدا. عجبتني موديل جديد محلاه. نادرة حطينا راني قصة روبة غرت. صحة صحة صحة. صحة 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 صحة. وتيتها طويلة. اي. ال col bateau حتى en valeur. اي. Les épaules تاعها et tout. اش قولك انت، شرايك كيفاش؟ انا عجبتني. عجبتك؟ عجبتني وعلى خاطرني نرتاح برشا في ال noir. هي محلاها وجاتك تقتل وكل شيء، اما يزينا شويه من ال noir. باهي اي ادخل بدل اي. OK. وباش يكملوا les deux tenues jour et nuit لازمنا les chaussures ماركوس اللي يمشيو مع style جديد متاع نادرة، qualité, design و confort في سبابط و les sacs à main زاده. Bon نادرة توا مرة خليتك بحذانا خاطر هي عندها قضية، خليت لي تصاور les looks final باش نحاولوا نحن توا مع بعضنا باش ننسقوا ما بين الحاجات اللي عندنا و les looks اللي اخترناه. Donc تفضل بحذانا باش نعطيك تقيس. OK. Donc نادر اخترنا هذايا soirée، حبينا نعملوا combinaison ما بينات ال paillettes وال daim. علاش؟ خاطر ال paillettes يعطي une touche soirée للصبات وال daim يعطينا une touche هكا plus classe للصبات. توا هذا نجم نخرج بيه يعني في الصباح وفي الليل؟ لا، هذايا عاملينه soirée، mais نجم نعطيك حاجه اللي نفس style نتاع هذايا وتنجم تلبسك صباح وتنجم تلبسك في الليل. D'accord. ال talon في نفس العلو تاع ال talon الاخر اللي هو نجم يجيب لك soirée و en cuir corail باش ينجم يلبسك في النهار avec un jean حاجه نجم تلبسه في الليل dans une soirée. وانا مش مسانسه عليا ال look هذايا وصبابط هذوما على خاطر en général نلبس برشا les baskets. Bon نجم نبدلو زادا. اي. وتو نزيد نوريك حاجه في ال basket ان شاء الله تعجبك. باهي نادرة، donc كيما قلت لك باش نعطيك سبيدي هذايا فيه une combinaison ما بين ال cuir وال daim. ال cuir باش يعطي une valeur للسبيدري وال daim باش plus classe للسبادري. ال semelle نتاعو c'est un peu spécial avec les clous en argent اللي هي توا mode على الاخر، وزدناه حاجه اخرى باش يكون معناتها ساهل في اللبسان اللي هو اللسان نتاعو عملناه élastique باش يكون تنجم تلبسو بالساهل. هذا يعجبني، توا باش نقيسو. باش تقيسو خلينا نعطيك فايده الاخرى. OK. قالك فيه نادرة سبادري؟ مزيان عجبني. باهي puisque انت ارتحت فيه، انا باش نعطيك حاجة combinaison ما بين حاجة talon وحاجه مرتاحة، اللي هو ال boots هذايا. donc كيما قاعدة تشوف ترى فيه talon avec une semelle عالية شوية، وزيد فيه découpe اللي من جنب هذايا عاملينها لاستيك باش يكون ساهل في اللبسين، باش ما يقلقكش في اللبسه.